حاجات لازم تعرفيها عن الريتينول لأنه من أكتر المواد الفعالة والمفيدة جدا للبشرة. الريتينول بيجدد خلايا البشرة وبيحفز إنتاج الكولاجين، فبالتالي بيقلل من ظهور الخطوط الرفيعة. كمان الريتينول بينظم إفراز مادة الميلانين، يعني انت لو بتتعرضي للشمس وحصلك اسمرار أو تصبغ فالريتينول بيساعد على تفتيح وتوحيد لون البشرة. كمان بيعالج حبوب الشباب وبيحميكي من إن يطلع لك حبوب جديدة. بيقلل جدا من الرؤوس السوداء والبيضاء لأنه بينظف المسام وبيقلل من تراكم خلايا الجلد الميتة. وكمان هو بيقلل جدا من الندبات أو البثور اللي ممكن تسببها حبوب الشباب. ومن أهم فوائد الريتينول إنه بيقلل من حجم المسام الواسعة، وبالتالي هيسيب البشرة شكلها صحي ومترطبة وفيها نضارة. ازاي بقى نستخدم الريتينول؟ لو انت أول مرة تستخدمي الريتينول هاتي أقل تركيز. الريتينول بنستخدمه بالليل بس قبل النوم على بشرة نظيفة. بتاخدي كمية مناسبة على وشك كله وما تكتريش. مهم جدا جدا إنك تستخدمي كريم مرطب بعد الريتينول. ولو بشرتك حساسة جدا ممكن تستخدمي المرطب قبل الريتينول كمان، يعني تغسلي وشك وتنشفيه كويس وبعدين تحطي مرطب وتستني دقيقة البشرة تشربه وبعد كده تحطي ريتينول وبعدين مرطب تاني. ودخلي الريتينول في روتينك بالتدريج، يعني أول أسبوع استخدميه مرتين وفي الأسبوع التاني 3 مرات وهكذا لحد ما بشرتك تتعود عليه وتستخدميه كل يوم بالليل. وممكن بعد كده تعلي برضو تركيز الريتينول بالتدريج. الريتينول لازم نستخدمه بحذر جدا عشان نتجنب أضراره، واللي هكلمك عنها في بارت 2.